السلام عليكم، كيف الحال؟ إن شاء الله تمام. معكم أبو قريب. اليوم بدنا نصلح باب أكورديون عشان تكون فاهم الفكرة. إيد الزرفيل اللي هي الإيد اللي بتمسك فيها الباب وبتسكر فيها الباب. طبعا أكثر منطقة بتخرب في هاي الشرحة اللي هي هون، واللي بصير فيها كالتالي إنه بتكون استخدام الأطفال شديد شوي. وهاي القطعة عبارة عن كاملة بتكون فيها صبة بلاستيك من تحت للأسفل ومن هون للأسفل. طبعا هاي المنطقة عشان تكون فاهم برضو بيجي فيها رولين، اللي هم الرولين اللي بنحطهم عشان السحب. يعني زي ما انت شايف هون طلع مثلا مكسورة، وتطلع كيف صارت من جوا فاضية. طب هلا اذا صارت مكسورة وفاضية، لما تيجي تحط فيها برغي ما راح يزبط معك ابدا. فبالتالي احنا لازم نحط حشوة داخلية جوا هاي الشرحة برضو طلع من جوا، وهيك بتكون نظفة الشرحة. طلع هاي كلها لازم تكون صبات بلاستيك داخلية مكسرة. لو عندي قطعة تانية كنت فرجيتك كيف شكل صبات البلاستيك. المهم احنا لازم نعمل حشوة داخلية عشان نحط فيها البراغي. راح نحتاج في هاي العملية لأكلريك، لمعجونة أكلريك وفرد سيليكون، اللي هو بدنا نبخ من هون مادة معجونية تكون علشان تصير بدل صبة البلاستيك. طبعا عشان نحرص انها تكون بدل صبة البلاستيك جامدة ومتينة، بنجيب قطع اسفين صغير زي هاي، بعدين بنقطعها من الوسط. هلا بفرجيك كيف بنقطعها، وبعدين بنحطها قبل ما نحط المعجونة في المناطق هاي. هلا راح افرجيكم كل شيء بالفيديو. مبدئيا جبنا المقص، قصينا فيها قطع الأسفين من الوسط عشان نحشرهم ونحط فوقهم مادة معجونة الأكريليك ونتركها تنشف. بعدين نحط فيها البراغي اللي بدنا نحطها. طبعا زي ما حكينا بدنا نحط أول شيء معجونة الأكريليك بالفضيات هاي. بنحط كمان هون. المهم ليش معجونة الأكريليك حكينا؟ لأنها بتعطيك مادة زي معجونية تقدر من خلالها برغي في مكان صبة البلاستيك. طلع بتجيهم هون نقرب شوي. هاي خلص ما في داعي لها تكتمل. هاي هون نكملها شوي، وهيك هاي صارت تمام. هلا بدي افرجيكم الخطوة الثانية اللي هي لما نحط فيها الأسفين. يلا. طبعا الأسفين ليش؟ عشان تكون زي مانع للمادة نفسها تطلع مستقبلا لما تصير قطعة واحدة. هذا الأسفين انت بتحطه بس بعد فترة راح ينشف حواليه معجون الأكليريك ويصير جزء من معجون الأكليريك من الباب. ولما نحط فيه البرغي اللي راح نحطه كمان شوي والرول، راح تصير موضوع إخراجها من الحلقة هاي صعب جدا. هو شكله عريض شوي. نص ثاني برضه. شو؟ نص ثاني بتحط. اه. وهيك بنكون حطينا الأكليريك. وإذا حابب أنت كمان تتأكد أكثر، ترجع بتحط مسحة هون عشان تسكر منطقة كاملة، ومسحة هون عشان تسكر منطقة كاملة. طبعا المسحة عبارة عن انك انت اللي راح تمسحها في ايدك هيك عشان تسكر فيها المسامات، وهون بتسكر فيها المسامات. وهلا خلصنا المرحلة هاي، بدنا نستنى من نص ساعة تقريبا عشان تنشف هاي. وقف فيديو شوي. كل الفكرة اللي احنا عملناها حاليا عشان هاي بس تجمد وتنشف وهاي تجمد وتنشف، نحط فيها هاي القطعة وبعدين نبرغيها فيها. طبعا للي ما بيعرف هاي القطعة، خليك في الفيديو. للي ما بيعرف هاي القطعة لهون هيك بتصير قطعة. نحط فيها الرولين بتصير تسحب وبتسكر. طبعا معجون الاكليريك مع الاسفين مع المرغي تكون امور تمام. هسا احنا تعال قرب هون. حطينا المعجونة ونشفت المعجونة المفروض. هسا بدنا نبرغي الرول. طبعا لازم تبرغيه ما تحطوش قبل عشان ياخذ مجال جوا المعجونة نفسها. وقفوا شوي. حطينا الأولى وهي الثانية على البعيدة.
هيك صارت جاهزة. طبعا بعد ما تسويها زي هيك ما تركبها غير بعد 3-4 ساعات، لأنه لسه بتكون المعجونة ما نشفت على الآخر. بس مبدئيا هي الكسر اللي كان مكانه أصلا يدخل يطلع مش عم بيطلع. خلص تمام.